احنا ملينا وتعبنا وجوعانين وعريانين، كافي عاد، بعد شو شقلك؟ بعد تعبنا. لا تدورون بذاك 2019. باوعني ليش وصلوك لهاي المرحلة؟ بس باوعني التخويه ان شاء الله. يعز الله التخويه، والله قهران عليك. تعبنا جعنا. دمعته غالي حبيبي. جعنا. ليش وصلوك؟ يا اسلام جعنا. جعنا وعلي. هذا حال عراقي. تجمدوا من الظاهر ببلدك. ببلدك وتتظاهر الامام علي زين، بس من رخصتك ببلدك. عليه. ببلدك وتتظاهر من 2019 لحد هاللحظة هاي ماكو واحد القهر علينا ونزلنا بالشارع من رتبه من مسؤول. احنا مو امريكان ولا اجانب، احنا عراقيين وجايين نداعب حقنا حتى بالدستور. مظاهرات زين موجودة وسلميه من ذاك اليوم لهذا اليوم سلمية، ابد ما سدينا شارع، ابد ما اذينا، لانهم باخوتنا المنتسبين. زين نريد الله يباوع والحكومة تباوع لنا اذا هم يعرفون الله. الله يحفظك. زين اريد من الله، الله يحفظك. اريد من الله ومنك توصل صوتنا. امانه. توصل امانه عليك. أمانة. وما تنطع شيء.